العيلة؟ عم تسألوني شو يعني عيلة؟ العيلة هي القوة، هي السند والظهر والأمان. العيلة هي كتف وحضن وحب وحنان. العيلة هي الضحك والمزح والجمع والمشاكل والصريخ والزعل والدمع. العيلة هي الدفى، سيف بظهرك ووفا، يعني قلب واحد وإيد وحدة رغم الخلافات والاختلافات. العيلة هي الأشخاص اللي بيقبلوك مثل ما أنت، بحبوك مثل ما أنت حتى لو كنت ناقص. العيلة هي هدية، أجمل قضية، مش رقم سجل وصورة على الهوية. في عائلة بتعطينا اسمها وعائلة بتعطينا روحها. في عائلة بتوردنا حبها وعائلة بتوردنا جروحها. عائلة بتختارنا وعائلة نحن بنختارها. عائلة بتضحكنا وعائلة بتبكينا. في عائلة بتخلق فينا وعائلة بنخلق معها. العائلة هي كل شيء. العيلة منا شي مهم، العيلة هي الأهم، ومش دايماً بتكون بالدم.